هل هختار الطريق ده ولا اختار الطريق ده؟ طب ما ده مكتوب عليه طريق غابة بس أقصر، وده مكتوب عليه طريق سهل بس أطول. طب أعمل إيه؟ وأنا أصلا مسير ولا مخير؟ طب لو اخترت الطريق ده هوصل ولا لو اخترت الطريق ده هوصل؟ يلا ننور الضلمة. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد ذو الفقار وحكاية جديدة. هبقى كوباية شاي وتعالى نبدأ الحكاية. هل إحنا مسيرين ولا مخيرين؟ صديقي العزيز، ملكة الدم الكونتيسة إليزابيث باتون اتولدت سنة 1560. لما كان عندها 6 سنين شافت أبوها بيقتل طفل من الغجر ببشاعة بعد ما هجم الغجر على قصره. ولما بقى عندها 11 سنة شافت أبوها بيرمي الخادمة بره القصر في الشتاء ويصب عليها مية باردة لغاية ما ماتت. في يوم راحت هي وأبوها لعمتها عشان يزوروها، واللي كانت ليها تاريخ في السحر وعلم الخيمياء والتنجيم وهوسها في تقتيل الخدم بالجلد. المهم إليزابيث مع الوقت وغياب جوزها في الحروب في فترات طويلة بدأت تروح لعمتها كتير، وده كان سبب في تعليم إليزابيث فنون السحر والتعذيب، ده غير اللي اتعلمته من طرق التعذيب من زوجها الكونت فرانسيس ناديسا. فبدأت تبتكر طرق جديدة للتعذيب وتستحمى وتشرب دم العذارى والأطفال لاعتقادها في الخلود. صديقي العزيز، تم تسميتها بالاسم ده نتيجة تاريخها الدموي. أنا هجيب شاي بلبن، عايز معايا؟ قصة زي دي لو فكرت فيها هتلاقيها مرعبة فعلا، لأن الأمراض النفسية والعقلية الناتجة عن القسوة في فترة الطفولة أو البيئة المحيطة بتأثر أكيد في تكوين عقولنا، ميولنا، تصرفاتنا وشهواتنا والمستقبل اللي هنكون عليه. بحيث إن إليزابيث ما كانش بتحس إنها بتعمل غلط، بالعكس دي كانت بتستمتع بده. بالتالي يا صديقي العزيز، نيجي للسؤال الأهم: هل إحنا مسيرين ولا مخيرين؟ ولا إيه الفرق أصلا؟ هل اختياري هو ده اللي مكتوب ليا ولا أنا اللي بختار طريقي؟ ما جايز كل ده مكتوب أصلا وأنا ماليش إن أختار. حتى لو اخترت جايز اللي اختاره يترتب عليه نتائج مختلفة. أصل طالما البيئة اللي بنشأ فيها هي اللي بتكون تفكيري وطباعي، يبقى إزاي أكون أنا المتحكم؟ لما حد بيتاوب قدامك، أنا ناقصت يا صديقي العزيز، بنسبة كبيرة لازم هتتاوب. في دراسة في موقع لايف ساينس بتقول إن التثاؤب معدي، وده مش بين البشر بس، لأ، تخيل ده كمان بين الحيوانات. وده نتيجة لمتلازمة اسمها متلازمة توريت اللي بتجعل من الصعب مقاومة بعض الأفعال. بالتالي هل فعلا في أفعال بنبقى مش مدركين حدوثها؟ الكلام ده فعلا مرعب. أنا اترعبت. متخيل يعني إيه الجسد والعقل يبقى ليه هيمنته، بحيث إن بعض الأوقات يبقى ليه السلطة عليك. الفكرة إن في حاجات كتير حواليك أنت ما اخترتهاش، زي البيئة اللي أنت نشأت فيها وبتكونك. يعني مثلا أنت ما اخترتش اسمك ولا اخترت أهلك ولا اخترت الطبقة اللي أنت عايش فيها. طب نفكر من منظور تاني: اختياراتك من سنين فاتت هي السبب في اللي أنت عليه دلوقتي. تفتكر ده صح ولا غلط؟ هل ده معناه إن مهما عملت ومهما خططت مش هاخد غير اللي مكتوب لي؟ ولا ده سبب إنك ما تخططش لحياتك؟ صديقي العزيز، لما صحابي قال للرسول عليه الصلاة والسلام: أتركها وتوكل ولا أعقلها وتوكل؟ فالرسول عليه الصلاة والسلام رد وقال: اعقلها وتوكل، يعني اربط الدبة بتاعتك وتوكل على الله، لكن ما تسيبهاش وتقول أنا كده هتوكل عليك يا رب، كده أنا ما خدتش بالأسباب. صديقي العزيز، خلينا متفقين إن أقدارنا مكتوبة عند ربنا سبحانه وتعالى، لكن ده ما يديلكش الحق إنك تغلط.
فتسرق وتقتل وتقول ما هو ده اللي مكتوب لي. بمعنى ان اللي مكتوب لك ومقدر ليك انت كده كده هتعمله بس بإرادتك، وانك مخير للموضوع في انك تختار. بالتالي عليك انك تسعى وعليك انك تعقلها وتتوكل على الله. وده مش معناه انك تقعد حاطط ايدك على خدك وتقول انا هستنى رزقي ما هو مكتوب لي وهيجيلي، لان في فرق كبير بين التواكل والتوكل. فلازم تسعى حتى لو كده كده مكتوب لك. إليزابيث باثوري لما بدأت في فكرة القتل كانت قبلها هي اللي بدأت الطريق لما راحت لعمتها وما قاومتش تفكيرها السادي، بحيث أصبح عندها نوع من أنواع الأمراض العقلية. فلو ما مشيتش بالمبدأ ده دليل على إنه جهل بالشرع وفساد في العقل. زي حديث الرسول عليه الصلاة والسلام: ما منكم من أحد إلا وقد كتب مقعده من النار ومقعده من الجنة. فقالوا: يا رسول الله، أفلا نتكل على كتابنا؟ فقال: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. فكده كده انت حر في اللي هتختاره، سواء اخترت صح او غلط. ومهما اخترت بحريتك فهو مكتوب عليك انت هتختار ايه. الفكرة بسيطة جدا، وهي ان ربنا سبحانه وتعالى عارف انت هتختار ايه بس بيخيرك. زي فكرة لما اب يخير ابنه الصغير بين انه ينزل يلعب او انه يقعد يذاكر. والده عارف انه عايز ينزل يلعب بس بيخيره. هي دي بقى الفكرة بكل بساطة. ربنا لما بيكتب عليك حاجة بكده هو مش بيجبرك على فعل الحاجة دي. في فرق كبير جدا صديقي العزيز ان ربنا يعلم انا بعمل ايه وانه يجبرك في اللي هتعمله. فقضية القدر هي قضية علم الله عز وجل ومش إجبار. والله يعلم كل شيء لأنه بيعلم ما أنت عليه. وزي ما قال ربنا في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. ده معناه إيه؟ إنه كده كده مش هيجبرك على حاجة. وفي الآية: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. فهو بيخيرك بين الإيمان والكفر، وربنا بيدي كل نفس على قد ما بتقدر. بمعنى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فربنا خلق نفسك بيضة وخيرك، بيقول لك: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. يعني حط قدامك الخير والشر. بالتالي أنا مخير في كل حاجة، وإني أختار الصح أو الغلط، وإني أختار ديني وفكرة الإلحاد عنه. وده موضوع الفيديو اللي جاي. لو حابين اتكلم اكتر عن الكونتيسة إليزابيث باثوري اكتبوا لي في الكومنتات، وما تنساش طبعا تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعار اول ما الفيديو ينزل. وخد لك بص على المصادر تحت في وصف الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.